قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهارده عن شاب وسيم ومكتئب بيتقابل مع دكتورة بتخليه ينسى ذكرياته السيئة، واللي بيكتشف انها حبه الاول. فيا ترى هي تعرفه ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لو اول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع جون وهو متأثر وتعبان بعد ما افتكر ذكرياته وشاف حبيبته، وبيقرر يروح لاجتماع المنتخب الخاص بالتنس، وسان اللي بتروح ترحب بيه اصلا علشان هي مترجمة. فهنا شين بيواجه بونغ في ان لو حتى كان مع حبه الاول ايه اللي يحصل يعني، وبيتعصب عليه وبيضربه علشان هو ازاي يكون كده اصلا، وبيقول ان ما كانش في علاقة معاها، بالعكس هو كان ضدها، وبيفضل عاوزهم ما يتقربوش من جون علشان هيرجع ذكرياته. فشين بيقول ان هو الوحيد اللي خايف من رجوع ذكرياته من تاني، خصوصا ان جون انتحر بسببه، فبلاش يتصرف على كأنه خايف عليه قوي كده. فانا المدرب بيكون متضايق علشان شين لسه ما جاش، وجون وأون مش عارفه تتصرف ازاي. بس نسان بتقرر تهدي المدرب الاطار ده شويه، وبتقرر تخليه تشغله وتخليه يعمل قهوه بنفسه شويه، وعايزه ان جون يروح ويدور على شين بسرعه. فهنا شين بيكون مع جيون وهي بتهتم بجرحه اصلا، وبيتكلموا على اللي حصل، وبيقول ان المكان ده اللي انقذ فيه اخوه وقت ما انتحر، وكان عاوز يمشي كل حاجه، وعشان كده قرر انه يخليه يشيل كل ذكرياته دي، وكان هو الواصي عليه وهي ما كانتش عارفه ده، وبتعرفه ان كان بيصدقه ومش عايزاه يلوم نفسه علشان هو عمل كده بسبب اخوه، وده بيفرح شين وعايز انهم يشتغلوا سوا ويخلوا جون كويس، وبلاش تشيل كل حاجه لوحدها، وبيتفقوا انهم يعملوا ده سوا. فجون بيروح لبونغ وبيعرفوا ان شين مشي علشان شاف ان في حاجه مضايقاه، وبيكون متضايق وبيستغرب لما بيعرف ان جون هي اللي جابت المترجم ده اصلا. فبنروح لكلام جون وشين عن الحب الاول والذكريات الوحشه، وبيقول ان ملوش علاقه بحب جون الاول اصلا، وهي اللي كانت بتقرب منه وبسته غصب عنه، وبيفرح انها مش حبه الاول، وبيكون فرحان علشان هو اللي بيحبها اصلا، وهي بتستغرب منه كتير. فجون بيجي وبيتصدم انهم عرفوا يخلوا المدرب يتغاضى عن اللي حصل ده، وانه شخص كويس من جواه، وبيفرحه. وبيفضل شين يتجارن جون عليه، وبيتفق مع جيون انهم يتعاونوا وياكلوا سوا كمان مرتين في اليوم، وبيأثر فيها وبتشكره على انه بيهتم باخوه جون بالدرجه دي، وبيشجعها وبيمشي على طول. فبنيجي الوقت ما المدرب بيكون هيمشي خلاص، وبيودعوا بعض، وسام بتكون مبسوطه ان ده اول مال من عملها، وبترن على جيون اللي مشغوله اصلا، وبتقرر انها تفرح وهي مبسوطه كتير بده، بل بتركب مع جيون العربيه كمان، واللي بيتصدم انها ركبت معاه وبتجبره على توصيلها اصلا. فجيون بتستغرب ان جون ما رنش عليها خالص، وبتقرر تبعت ليه، بس هي بتكون محتاره تبعت له ايه اصلا، وبتقرر في الاخر ما تبعتش اي حاجه، وده علشان هو بيكون بيفكر في مرستها برضه، وبيكون محتار يبعت لها ولا لا، وبيفضل يفكر هيبعت ايه وكل ده، وفجاه بيلاقي سان معاه وبيترعب منها كتير، وبيبعت الرساله غصب عنه، وبيعرفها ان سان نايمه معاه فتيجي تاخدها ومستغربه كتير اصلا. فانا بيكون مستغرب انها اللي بتطلع معاه فجاه، وبيشوف الصور ده وبيرتبك علشان جون بتدي لاي حد كده، وبتتكلم معاه وبتكون شايفه في انه لطيف علشان كان خايف عليها انها تروح لوحدها بالليل، وبيفضل يضحك اصلا، وبيسالها عن اللي جون بتحبه علشان وشه مش غريب عليها خالص، ولما بينكر بيقرر يمشيها على طول، وبتمشي لما بتروح لجيون اصلا. ومن هنا اول ما بتيجي بيمشي ومش بيعبرها طبعا عشان اتخانق مع شين. فبيروحوا البيت، وسام بتكون مبسوطه في انها بقت شغاله حاليا واخدت المال، وبتتكلم معاها انها لازم تتصرف بطريقه احسن، وبتكون جون متضايقه ان جون اتجاهلها على طول وبتشتم فيه علشان هو مش لطيف خالص زي ما سام مفكره، عشان بيعرف جون ان ما جاش عشان كان في ميعاد مع البنت اللي بيحبها، وبيعدي الموضوع عليه وبيتكلم معاه عن جيون وانه لسه بيحبها ولا لا. ولما بيجي يتكلم بيشوف ان الكلب كان نايم على السرير وبيتضايق. فهنا جيون بتفضل تتكلم بشكل وحش ان جون وانها مستحملاه بالعافيه اصلا، بس اول ما بتنام هو بيكون بيحلم وقت ما وقعت فوقه، وبتكون شايف ان ده حلم، وبتقرر انها تبوسه اصلا، وهو بيكون بيحلم بيها، وبيتخيل الحلم وان الكلب هو اللي جنبه، وبيفوق وشين بيكون مستغرب من اللي عمله ده، وبيقوم يجري على طول وهو متضايق من الكلب علشان ازاي يبوس كلب حتى هو نايم ومش عاوز يقرب منه خالص. فبنروح لجيون وهي رايحه اليوم عملها الاول، وبتكون متحمسه كتير، وبتفتكر كلام هان انها بلاش تتورط مع المرضى، وده في نفس وقت ما جون بيجيب ورد ورايح اصلا، فبيروح يتقابلوا وبتجادله كالعاده، وعاوز يكتب كل المشاعر اللي بيحس بيها اصلا، وعلشان كده بيخلص وبيقرر يمشي هو والورد بتاعه، وبتشوف انها ما كتبتش حاجه وبيتضايق كتير. فانا بتروح لهان وبتوري له الملاحظات اللي شافتها على جون، وبتكون بتكتب ليه حاسه بيه، وبتقرر انها تقول انها تبقى تكتب ده، وبيفضل قلقان عليها علشان بلاش تكون مشاعر تجاهه اصلا،
وعشان كده بتتكلم بسرعه وبتنكر ده زي مغني الراب حرفيا. ولما سونغ بتيجي وهي شايله الكتب الكتيره دي بيروح جري ليها وبيهتم بيها على طول، وعلشان كده بتواجهه في انه بيميز وجايز يكون عنده مشاعر تجاه سونغ، وبرضه بيتكلم بسرعه زي مغني الراب، وكان قايل له قبل 10 سنين انه يكتب مذكرات ليه اصلا، وهي بتستغرب جدا من ده. فبنروح لجون وهو راح الشركه وبيتقابل مع عنغ اللي متضايق منه كتير، وبيحاول يوقعه في الكلام انه جاي عشان الاستثمارات وانه يقف في وشه، وبيطلع قبله كمان. فبيروح باتجاه لهونغ وبيدخل جون الاول اصلا، وبالفعل بيروح عشان يتقابل مع الرئيس واللي بيكون بيتكلم مع الشخص اللي مش موجود اصلا غير كاميرا، وبيخليه يعمل كل حاجه، وبيطلع هو فرحان باللي حصل وبيتمنى له حظ كويس. وهونغ بيتصدم انه اخد الاستثمار بتاعه اصلا، وبيروح يواجه في ان شين لسه ما جددش عقده فمش هياخد اي حاجه، وعاوز يعرف ايه التغيير اللي حصل لجون خلته كده. فبنروح لشين هو مع دوسون وماسكينه عشان الفحص الخاص بيه، وبيتقابل مع اصحابها وبتخليه يروح ويسجل، وبتفضل تتكلم مع زمايلها عن انجازات شين، بس بيحاول يجيبوا صوره جون انه فاشل، وعلشان كده بتيجي جيون وبتمسكها وبتبين في انها حب جون الاول اصلا، وبيفضلوا يتكلموا عليها واصحابها بيشوفوا ده اصلا. وفجاه شين بيجي وبيبان في انها حبيبته وبيحرج امه، وكمان هان بيتصدم كتير انها بتحب المرضى كده، فبتروح تلومه على اللي عمله وانه يوضح الكذبه ده قريب، وشايف نفسه مشهور اصلا وعاوزه تقول له باسمه، وبتكلموا على مذكرات جون العاطفيه، ولازم ان جون ما يلاقيش المذكرات دي الاول، وبيقرر يدور عليها على طول، وبيرد عليها انهم ياكلوا سوا، بس جيون بتمشي عشان العمل وشين حابب ان يشوفها على طول كده. فبنروح لجيون اللي بتروح تعرف جون انها تاكل، وبتروح له بس مش بتلاقيه اصلا، خصوصا ان جون كان بيحاول يوصل لكاميرات المراقبه بس رفضوا، وبيفضل يربط كل الاحداث ببعض وعاوز يعرف حقيقه الحاجه اللي شافها، وبيكون بيتخيل كل حاجه في الفندق ده اصلا. وفجاه بتاثر من الشجره دي اللي كانت موجوده من اول افتتاح الفندق، وفجاه ايده بتكون متاثره زي الاول ومش عارف ده حصل ازاي. فبيروح يشوف سجل نقل المرضى واللي بيكون مش لاقي اي حاجه اصلا، وبيبدا يجيب اسم شين واللي بيلاقي ان نقله في الحادث ولا يكون ده حصل في فندق. فبيروح على الجسر اللي انتحر منه اصلا وبيفتكر اللي حصل، وان شين انقذ شخص من الغرق واللي بيكون هو، وعاوز يعرف اللي حصل في اليوم ده واللي الكل بيكذب عليه، وبيفضل يفكر وفجاه بيفتكر الحادث اللي حصل ومن الشخص اللي مسكه وكان عاوز يخليه ينتحر، وبيقرر يبحث في اللي حصل ده مع قسم الشرطه. وفجاه شين بيروح يجري يرن على جيون وبيعرفه ان جون بيدور في اللي حصل، ومش بيرد عليه ولا بيرد عليه هو كمان علشان هو بيكون ماشي ومش همه اي حاجه. وشين بيروح جري وعاوز يلحقه على طول، فبيروح لقسم الشرطه المحقق المسؤول عن حادث اخوه ومش عاوز يعرفه اي حاجه، وده بحجه ان ده هيضره ويرجع الدكتور من تاني. والحق ان المحقق ده بيكون شاكك في اللي حصل وناوي يرجع كل حاجه من تاني، وشين بيسمع ده اصلا وبيقرر يروح يدور على مذكرات المشاعر وعاوز يلاقيها بسرعه، وبالفعل بيلاقيها وبيتصدم لما بيشوف اللي فيها، وبيروح يراسل جيون في ان كل حاجه بقت كويسه خلاص وبيطمنها. وده وسط ما بتكون مع جون واون وبتشوف انهم مختلفين في كل حاجه وبيخلصوا وبيمشوا على طول. فسام بتروح تعوض هيون عن المال اللي خدته وبتهتم بيه، في حين ان جون بيكون بيرتب غرفه جيون ومش عايزاه يعمل ده وهي تهتم بنفسها. وفي وسط بتكون بترتب بتقع بس بيلحقها على طول وهو متضايق وبيرميها وبيمشي. فده بيكون بيطمن صن ان شين مش اول مره يروح للقريه الاولمبيه وعاوز انهم ما يروحوش، بس هي بتكون مصره انهم يروحوا معاه اصلا. وبالفعل بيروحوا لجون واللي بيعرف جيون، وعشان كده بتروح تخلع على طول وهم بيدخلوا، وبيفضل مش عاوزهم يكونوا موجودين اصلا، وبيحاول يخبي جيون اللي مستخبيه في النافذه، وبتتكلم عن جيون حبه الاول وعايزه تقابلها اصلا، وبتفضل مستخبيه خصوصا لما بيقول ان مفيش حاجه هتحصل بينهم، ومش بيحاول يخلوهم تشوف اي حاجه اصلا. وهي هنا بتروح وبتجري في حين انهم بيحاولوا يفتحوا المياه السخنه دي واللي بتيجي على جون وبيقلقوا عليه. ولما بيدخل بيشوف جون قدامه وعلشان كده بيروح الحمام التاني على طول، ومن هنا هي بتروح تجري بالربات على طول وهي حزينه. فشين بيتقابل مع اون وبيكونوا مش طايقين بعض اصلا، وهي بتتضايق ان جون متطابق مع جيون. فشين بيروح ليها وهي قاعده ومتبهدله وخصوصا برجليها وبيقرر يساعدها، وفجاه جون بييجي بيعملها وحش وبتقرر تلبس الحذاء اللي جون جابه ليها، وده بيزعل شين طبعا، وخصوصا لما جون بيشيلها وبيمشوا سوا وبيتاثر كتير وبيودعوا بعض. فبنروح لهونغ اللي بيرضى عشان تجديد التعاقد وبيحاول يغريه بس شين بيقطعه وبيكون رافضه وعاوز يوقع العقد مع اخوه وبيمشي على طول. بس هنا بيشوف صور وقت ما كان بيتخانق معاه وبيقرر يروح ورا جري اصلا وهو متضايق جدا، وبيفضل يهرب من هونغ اللي بيجري وراه على طول وعاوز يدخل بس بيمسكه. وجون بيشوف ده وبيتكلم عنه يبتزه بالصور اللي معاه وبيعرفه بحقيقه حادث اخوه، وشين رافض ده اصلا وبيعرفه ان اخوه يعرف عن اللي وقع في النهر. وجون بتحاول توقفه وبيتصدم وبيتاثر بس هونغ بيوريله الصور اللي
معاه. ولما جون بيطلع بيتأثر وبيتعب، وهونغ بيهدده بالصور دي وانه عرف دلوقتي اللي بيتستر على حادث اخوه. وجون هو بيفتكر وقت الخناق اللي حصل بينهم وانه ما كانش انتحار اصلا. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.